وزير الصناعة والتجارة المغربي السيد رياض مزور. أهلا ومرحبا بك على شاشة CNBC. شكرا على الاستضافة غلا. نبدأ بداية بالمشاركة المغربية في دافوس ممثلة بالوفد الرسمي. إلى حد الآن ما الذي أنجزتموه وماذا عن مشاركة الوفد؟ كانت مشاركة قوية من طرف المغرب، حيث دافوس هي مناسبة للقاء بعدد من الشخصيات السياسية والاقتصادية والمستثمرين في كل أنحاء العالم. ما استنتجناه من هذه اليومين هو أننا كان عندنا أكثر من 40 مقابلة ثنائية مع عدد من المقررين والمستثمرين الاقتصاديين، وكاين بوادر باش يكونوا أكثر من 6 أو 7 مشاريع ضخمة مستنتجة من دافوس. طيب خلينا أبدأ اليوم بالصناعات القوية في المغرب، أبدأها بصناعة السيارات، هذه آخر الأخبار. كم ترصدون للاستثمار في هذه الصناعة وإلى أي حد أنتم واثقون أنه